السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في الموديول تاع لا ميكرو ايكونومي. في هاد لا فيديو غنشوفوا لا سويت تاع دوك لي فيديو اللي فاتوا. دابا غنشوفوا لو شوا اونتر بليزيور اوبسيون. الوغ دابا غنشوفوا لو شوا اونتر بليزيور اوبسيون. غنشوفوا اشنو هي لا ديفينيسيون، لا ريغل جينيرال، باش اننا الا عطانا شي كا عطانا بليزيور اوبسيون كيفاش غنختاروا لا ميور اوبسيون، ou غنشوفوا une application. Alors, c'est quoi la définition de choix entre plusieurs options? En cas de plusieurs options, le coût d'opportunité correspond à la valeur de la meilleure opportunité sacrifiée. بمعنى نديرو هذه la valeur de la meilleure option sacrifiée. بمعنى إلا عطانا ثلاثة لي زوبسيون، ثلاثة لي شوا، فإن لو كو دوبورتونيتي تاع ديك لوبسيون اللي اختارينا حنا ايتيغال لا ميور اوبسيون ساكريفي، يعني هي كتساوي لينا لوبسيون اللي حسن، اللي فيها الربح بزاف بهذا المفهوم. هذا هو التعريف تاعها. لا ريغل جينيرال باش اننا نعرفوا كيفاش نحددوا لا ميور اوبسيون اونتر بليزيور اوبسيون. دابا غنشوفوها. عندنا برومييرمون خاص ان لو غان تاع لو شوا يكون كبر من لو كو دوبورتونيتي. جو غاني بلو كو جو ساكريفي، سيتادير هادي كتعني لينا بلي اننا كنربحوا اكثر من ديك الحاجه اللي ما اختاريناهاش. سي لا ميور شوا، هذيك هي لا ميور شوا. في لو كادو عندنا في لو كادو عندنا كو ان لو غان تاع لو شوا inférieur à le coût d'opportunité. يعني je gagne moins que je sacrifie، يعني ان لوبسيون اللي اختاريت انا الربح تاعها اقل من ديك لوبسيون اللي ما اختاريتش. سي لو موفيز شوا. troisièmement عندنا ان le gain est égal au coût d'opportunité، c'est-à-dire que les options sont équivalentes. دابا نعاود لكم باش اننا نعرفوا اشنو هي، واش درنا ان ميور شوا ولا اون موفيز شوا. باش اننا نعرفوا، الا بغينا نعرفوا بلي درنا حنايا لو ميور شوا، خاصنا نلقاو بلي انا لو غان سي سوبيريور لو كو دوبورتونيتي. باش ولا خرج لينا العكس بلي انا لو غان انفيريور لو كو دوبورتونيتي، سيتادير بلي حنا درنا لو موفيز شوا. هذه هي القاعده. دابا غنشوفوا واحد لابليكاسيون باش اننا الامور توضح لينا. Alors l'application اش كتقول؟ On supposons qu'une entreprise cherche à louer un appartement pour installer ses bureaux. عندنا في l'appartement الاولى le prix de location هي 7000 درهم، l'appartement B 6000 درهم، l'appartement C 4000 درهم، l'appartement D 3000 درهم. On a que l'entreprise a choisi l'appartement B. La question اشنو هي؟ a-t-il fait le bon choix؟ خصنا دابا حنا نديرو الدراسه تاعنا اخر نشوفوا واش لونتربريز a fait le bon choix، اختارت لابارتمون المناسبه ليها. يعني عندنا لوبسيون شوازي سي لابارتمون بي، اي لوبسيون ساكريفي عندنا لابارتمون ا و سي و دي. هادو هما لي زوبسيون ساكريفي. الوغ في لا ريبونس غنديرو الدراسه تاع كل ابارتمون. في لو كان الاول غنقولوا كو انا le coût d'opportunité c'est l'appartement A. alors le gain اش غنربحو الى كرينا لابارتمون A، شحال غنربحو؟ واش غنربحو مع لابارتمون B و C و D ولا غير لا ساتيسفاكسيون يا با دو gain؟ غنشوفو. لو اننا كرينا لابارتمون B فاننا غنشيطو 1000 درهم. كيفاش لقينا هاد 1000 درهم؟ خدينا لو بري دو لوكاسيون تاع لابارتمون ا، درنا ليها موان لو بري دو لوكاسيون تاع لابارتمون بي. هادي 7000 ناقص 6000 كتعطينا 1000. وفي لابارتمون سي في لو كان تاع سي سي 3000 درهم، ونفس العمليه.
le gain تاع l'appartement D c'est 4000 dirhams. ندرت لكم العمليه هي الاولى. هذه هي الحاله الاولى. درنا دراسه على لابارتمون A بعلم زعما ان لابارتمون A هي لو كو دوبورتونيتي، هي لابارتمون اللي اخترت لونتربريز. كون اخترت شحال غتربح. alors si le coût d'opportunité de A est égal à 4000 dirhams la meilleure option. احنا رجعنا لا ريغل اللي كنت شرحت لكم في الاول. قلنا كو ان لو coût d'opportunité est égal à la meilleure option à la valeur supérieure اللي غتخرج لينا في دوك لي فالور دو ساكريفيس تاع لي زوبسيون ساكريفي. دابا عندنا هنايا لابارتمون بي غنربحو مع 1000 درهم، لابارتمون سي غنربحو 3000 درهم، لابارتمون دي غنربحو مع 4000 درهم. يعني لا ميور لا فالور دو لا ميور اوبسيون سي لابارتمون دي. فهمتوا؟ دابا في لو كا 2 غنقولوا كو ان لونتربريز شوازي لابارتمون بي. دابا غنشوفوا بلي انا لو كو دوبورتونيتي هو لابارتمون دي. الوغ قلنا كو انا لو كو دوبورتونيتي سي لابارتمون دي، يعني لوبسيون شوازي باينه لابارتمون بي. لو غان مع لابارتمون ا شحال غنربحو كون كرينا لابارتمون ا، لا فالور دو ساكريفيس تاع لابارتمون ا. عندنا لا ساتيسفاكسيون حيت اننا نديرو 7000 6000 ناقص 7000 سي موان 1000 سي امبوسيبل، ما كايناش هادي. وفي لو غان تاع لابارتمون سي سي 2000، لو غان مع لابارتمون تي 3000. alors que انا لو كوب دوبورتونيتي تاع لابارتمون بي est égal à 3000 درهم. هي هادي لا ميور شوا، هذا هو لو ميور شوا. ديزولي حيت عندنا مع لابارتمون ما غنربحو والو، مع لابارتمون سي غنربحو 2000، مع لابارتمون دي غنربحو 3000. يعني اما حسن واش لونتربريز انها تشيط ليها 3000 درهم ولا ما تشيط ليها والو. سيتادير عندنا دابا هذا هو لو كو دوبورتونيتي كما عرفنا. قلنا ان لو كو دوبورتونيتي est égal à la valeur de la meilleure option sacrifiée. هذا هو التعريف تاع لو كو دوبورتونيتي. في لو ترويزيام كا غنشوفوا بلي ان لو كو دوبورتونيتي تاع لابارتمون سي، يعني لوبسيون شوازي سي لابارتمون سي، لو غان تاع ا سي لا ساتيسفاكسيون، ما غنربحو مع لابارتمون والو ا. لابارتمون بي كذلك ما غنربحو معها والو. ولو غان تاع لابارتمون دي est égal à 1000 درهم، يعني انا لو كو دوبورتونيتي تاع لابارتمون سي est égal à 1000 درهم. سي لا ميور شوا. هذا هو. دابا غنشوفو سيبوزون كو انا عاوتاني لونتربريز اختارت لابارتمون دي. قلنا بان لونتربريز اشوا زي لابارتمون دي، يعني انا لو كو دوبورتونيتي سي لابارتمون دي. لوبسيون شوازي لابارتمون ديالي باينه. ايسي هنايا ما يمكنش لينا نديرو دوك لي كالكول، فهمتوا؟ حيت غيخرجوا لينا كاع القيم نيجاتيف. هنايا غنفترضوا اون سيبوز كو شاك ابارتمون غنعطيو ليها واحد لا فالور اللي غنربحو معاها حنايا، فهمتي؟ وغنمشيو بالتدريج. عندنا كو ان لا ساتيسفاكسيون تاع لابارتمون ا هي 1000، ولا ساتيسفاكسيون هنا ما غنديروش لو غان. ردوا بالكم حيت في هادوك عندنا الربح غنربحو لو اننا لوينا ديك لابارتمون. هنايا لا، حيت ملي درنا العمليه تاع لو بري دو لوكاسيون تاع ديك لابارتمون اللي هي لو كو دوبورتونيتي موان لو بري دو لوكاسيون تاع ديك لابارتمون اللي ساكريفينا، تخرج لينا نيجاتيف. عندنا نعطيو مثال. عندنا في لابارتمون دي كتساوي لنا 3000 درهم. الوغ الا درنا 3000 درهم موان 7000 درهم تاع لابارتمون ا غتخرج لنا موان 4000، يعني ما يمكنش. الوغ هنا غير اون سيبوز كو لا ساتيسفاكسيون دو ا est égale à 1000، la satisfaction de B est égale à 700 ou la satisfaction de C est égale à 500. alors que انا لو كو دوبورتونيتي دو دي سي 1000 درهم. نتوما يمكن لكم تختاروا اي قيمه، انا اختاريت قيم صغار باش ان التمرين يكون واضح. قلنا كو انا لو كو دوبورتونيتي دو ا صافي. هنايا دابا غندوزو الخلاصه باش نشوفوا واش لونتربريز ا في لو ميور شوا او نو.
عندنا كو ان لو كو دوبورتونيتي دو ا سيبيريور ا لو كو دوبورتونيتي دو بي، و لو كو دوبورتونيتي دو بي سيبيريور ا لو كو دوبورتونيتي دو سي اي دي، حيت سي و دي ايغال عندنا 1000. دونك لا ميور شوا هما لابارتمون سي ولا لابارتمون دي، يعني انا لونتربريز نافا بي لا ميور شوا. هذا هو التمرين، عاودوه المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه، غتفهموا علاش، غتفهموا المبدا تاع هذا. والحاجه الوحيده لاش تردوا البال هي انكم تفهموا لي لونسي تاع التمرين علاش كيهضر، وتشوفوا وتفرقوا ما بين لو شوا اونتر بليزيور اوبسيون و لو شوا اونتر دوز اوبسيون. هذا هو اللي مطلوب منكم في هاد لابارتي، انكم تفرقوا بيناتهم وكل كا تعرفوا كيفاش تخدموا. ديجا عطيتكم في لو شوا اونتر دو اوبسيون عطيتكم لا ريغل جينيرال باش غتخدموا وشرحتها لكم، وفي هاد لا فيديو كذلك عطيتكم لا ريغل باش غتخدموا. وهاد لابليكاسيون عاودوها المره الاولى، المره الثانيه، غتفهموا علاش كيهضر ليكزيرسيس. دمتم في رعايه الله وحفظه.